السلام عليكم. كي راكم؟ نتمنى لاباس. بون، على بالي بلي طولت عليكم. الوقت ما كانش كاين مع رانا في الكورونا وربي يستر هذا ما نقولوا. اليوم بغيت نحكي لكم على لونديرونس دو باس. على بغيت نحكي لكم على لونديرونس دو باس لاخاطش كاين بزاف الناس اللي يجري دائما رابيد، كل يوم يجري رابيد، كل يوم يروح يجري رابيد. كاين اللي يبغي يبريباري 10 كيلومتر يروح يجري 10 كيلومتر، يقول لك تاس يروح يجري في الطريق يدير 10 كيلومتر، دائما يجري رابيد. واش بغيت نقول لكم، يليق الواحد باش يولي مليح في لوندرينمون تاعه، يليق يدير لونديرونس دو باز. لونديرونس دو باز هادي باش تستابيليزي روحك، حتى تستابيليزي روحك مليح عاد باش تولي دير لوندرينمون ديك الخفيفه. ما يليقش الواحد يكون كيما نقولوا، كيما هنا هنا يقول لك، كاين اللي يقول لك شامبيون دو مون تاع لوندرينمون، وكيروح للكومبيتيسيون ما يقدرش لاخاطش الجهد تاعه كاع ضاها في لوندرينمون. لا، بون، لوندرينمون دو باس فيها بزاف صوالح كيما قلنا حنايا. قلت لكم الخطره اللي فاتت باللي لوندرينمون هادي باش الواحد يطلع يقول لك خلطها تصفى، شويه منا شويه منا شويه منا شويه منا باش تطلع. كيما هضرنا الخطره اللي فاتت، كيما المرميطه دير شويه ملح، شويه حرور، شويه فلفله حمراء، شويه كمون، وتخرج لك الماكله مليحه. هكا لوندرينمون. بون، لوندرينمون دو باس فيها باش الواحد يعرف، فيها انديرونس 1، فيها انديرونس 2 فيها انديرونس 2. هادو الا تخدمهم ومن بعد تولي عندك لا باس وتولي تخدم لونطرينمون تاع الكومبيتيسيون، رابيديتي وكل شيء. انديرونس 1 هادي تستابيليزي بها لونطرينمون تاعك تحضر روحك بلونطرينمون بلونديرونس 1. هاد لونديرونس 1 اللي تريني بالبولس، يليق يكون عنده البولس من 130 حتى ل 150. وهاد لونطرينمون كيما نقولوا ستابيليزي بها لونديرونس. اللي يضيع لي فات يضيع بها لي فات. صحاب الماراطون يديروا في هاد في هاد لوندرينمون، هادي لونديرونس 1 يديروا لونغ ديستونس، يديروا 35 كيلومتر، يديروا 30 كيلومتر، يديروها لا بليبار يديروها في هادي لونديرونس 1. واللقطات كيما هضرنا عليه الخطره اللي فاتت، اللقطات اللي ما يعرفش اللقطات ينجم يشوف الفيديو تاعي اللي فات ويعرف شنو معني بهاد اللقطات. اللقطات بهاد لوندرينمون، بهاد لونديرونس 1 يكون من 1.5 حتى ل 2 ميليمول في الكور تاع الواحد. والواحد عنده بزاف لوكسيجين في هاد لوندرينمون، لوندرينمون انديرونس 1. كاين تاني انديرونس 2 1. انديرونس 2 1 هي المهمه الواحد اللي بريباري لي كومبيتيسيون، مهمه له بزاف انديرونس 2 1، خير من لوندرينونس هذيك تاع الان، خير من لونديرونس تاع الان. لونديرونس تاع الان انا من عندي كيلومتر خاويين، انا من عندي واحد قاعد يدير لونغ ديستونس، باغي يبريباري الماراطون وكل شيء، يبريباري يجري في هاد لوندرينونس 2 1. هاد لوندرينونس 2 1 باش تعرفها، اللي تريني بالقلب تاعه، بالحزامه تاع القلب ولا البولس، يتريني بها من 140 حتى ل 160 دقه. اللقطات اللي هدرنا عليه الخطره اللي فاتت يكون من 2 مليمول حتى ل 4 مليمول. واللي ما يترينيش بالبولس، وانا عندي لونطرينمون تاع البولس كيما قلت لكم ماشي 100%، اللي ما يترينيش بالبولس بالقلب ينجم يدير باش يعرف روحه باللي راه يتريني في ديك لونديرونس 2 1،
يدير 10 كيلومتر كومبيتيسيون، نقولوا 10 كيلومتر كومبيتيسيون تجري بها، تجري نقولوا 10 كيلومتر في 30 مينوت، في 40 مينوت، نقولوا 40 مينوت، 40 مينوت تما راك تجري 4 مينوت في الكيلومتر. تزيد عليها دقيقة 50 سكوند حتى لدقيقة، ولونترينوس دو ان هادي تولي تجريها 4 سكوند ولا 5 مينوت للكيلومتر. هادي باش دير لونديرونس تاعك، لاخاطش لو كان نقولوا تجري نتايا ما على باليش 30 مينوت في 10 كيلومتر، تجري 3 مينوت في الكيلومتر تسمى في 10 كيلومتر، وتولي تجري في لونديرونس تاعك 3:20 ولا 3:15. هادي بزاف عليك، تما ماكش تخدم، تما راك تعيي في روحك على باطل. لونديرونس لاخاطش كي تكون تريني لونديرونس كي تريني لا رابيديتي تريني لا رابيديتي. كل اونترينمون عندها الفوائد تاعها. بون، وعندنا لونترينمون دو دو. لونترينمون دو دو هادي ديرها اون فوا بار سومان. اون فوا بار سومان لونترينمون دو دو هادي كيما هدرنا الخطره اللي فاتت تاع الميزان تاع ايروب انايروب. هادو اللي فاتو انديرونس 1 ايروب، انديرونس دو 1 ايروب، انديرونس دو دو ايروب انايروب. الخطره اللي فاتت هدرت على الايروب انايروب، شوفوا الفيديو ان شاء الله. ايروب انايروب هاد لونترينمون تاع دو دو ديرها خطره في السيمانه. فيها نقولوا الفارتاك، فيها الفارتاك هذا سي خرج من السكندنافيا عندها واحد 70 عام. خرجه واحد السكندناف سموه هولمرز، خرجه من السكندنافي. وهاد الفارتاك كاين الفارتاك المسقم، وكاين الفارتاك المطلوق. كاين الفارتاك المطلوق تروح تجري، راك باغي تجري فارتاك روح تجري على حساب الرغبه تاعك. راك تجري بانت لك دير شويه سبرينت، بانت لك طلعه جريها بالخف، بانت لك دير 2 مينوت رابيد، دير 2 مينوت رابيد، دير 5 مينوت رابيد، دير كيما بانت لك، كيما بغيت انت، كيما على حساب الرغبه تاعك كي تكون تجري. هذا فارتاك الخفيف النورمال. وكاين الفارتاك اللي مخدوم، فارتاك مرتب كيما نقولوا لي مينوت كيما نقولوا 8 فوا 10 مينوت. كان تنجم دير البيراميد 1 3 5 6 4 2 تهود. تنجم دير 3 5 7 10 تهود، نجم فيها بزاف. وهذا الفارتاك تاع المرتب تاع لي مينوت ما نجمش نقول لكم انا لابوز ما بين كيما نقولوا ديروا 8 فوا 2 مينوت. ما نجمش نقول لك دير لابوز 1 مينوت ولا دير لابوز 2 مينوت. لابوز على حساب لاتلات وعلى حساب الولف تاعه. الا كان لاتلات ما يعرفش تقول له روح دير 8 فوا 2 مينوت، هو يدير 8 فوا 2 مينوت يديرها افون، يدير 2 مينوت افون، وتقول له دير 1 مينوت بيناتهم. دروك 1 مينوت بيناتهم هو ما غاديش يطول باش يلحق ديك 8 فوا 2 مينوت. واحد اللي يكون موالف ويعرف باللي باغي ندير انا 8 فوا 2 مينوت ولا 10 فوا 2 مينوت، الا قلي نكملها يعرف لو طون، يعرف الكرونو اللي يدير بها هذيك 2 مينوت. تما تنجم 10 فوا 2 مينوت تنجم ديرها 1 مينوت نص تاعها بوز، وتنجم ديرها لما كانش عندك ليكسبيريونس تنجم ديرها المام 2 مينوت بوز. بون، كاين تاني في هاد الدو دو كاين قلنا الفارتاك. كاين تاني تامبو فيكسل اللي يقولك بالالماني. تامبو فيكسل هادي تبدل ما بين الكرونو في الجري. راك تجري نقولوا بار اكزومبل ماراطون، راك تريني ماراطون دير 10 فوا 1000 ولا 12 فوا 1000، دير 1000 في لو طون تاع الماراطون، الكرونو تاع الماراطون نقولوا باغي تجري ماراطون 2 سيكوند دير 1000 4 مينوت، 1000 جايه 4 مينوت 30 ديرها 30 سكوند زايده بلا ما تحبس.
4 مينوت 4 مينوت 30 4 مينوت 4 مينوت 30 وهي رايحه تنجم هذا يعيطوا لها تيمبو فيكسل، يعيطوا لها شونج دو ريتم. تنجم دير 10 فوا حتى 12 فوا هاد شونج دو ريتم بلا ما تحبس، باش تولي تريني الماراطون، تتريني الكرونو تاع الماراطون. مام لي 10 كيلومتر اللي ترين 10 كيلومتر ينجم يدير ثاني، ينجم يدير 1 كيلومتر 8 كيلومتر، ينجم يديرها 1 كيلومتر في الكرونو تاع 10 كيلومتر، ونجم يدير 1 كيلومتر اللي موراها 40 سكوند يديرها زايده. نقولوا 3 اللي عندها 30 مينوت في 10 كيلومتر، 3 40 3 40 3 40 وهي رايحه. وكاين في هاد دو دو لونطرينمون هادي تاع الميزان، كاين هدرناها الخطره اللي فاتت شتوندن لوف تيمبو. هاد شتوندن لوف تيمبو هذا الكرونو اللي تشد به ساعه في الكومبيتيسيون، دير منه 20 مينوت. هدرنا عليها الخطره اللي فاتت، دير منه 20 مينوت وطلع 20 مينوت 25 مينوت. وهاد الكرونو كي ديره، نقولوا اليوم درت 20 مينوت، الخطره الجايه ما تسييش دير 20 مينوت خفيفه عليها، سي تقعد في داك الميزان تاع الايروب انايروب تاع اللقطات تاع هذاك الميزان، عندك الاكسجين واللقطات راك طالع، قعد في داك الميزان جري 20 مينوت تاع الكومبيتيسيون اللي تشد بها ساعه. الخطره الجايه عاودها، الخطره الجايه عاودها 3 سيمان عاد باش الكور تاعك يوالف تولي تجيك ال 20 مينوت هذيك ساهله. الا جاتك ال 20 مينوت هذيك ساهله، ما تسييش تزيد في الرابيديتي، لا سي لونغ ديستونس، سي تزيد لها 5 مينوت واحده اخرى، ولا تزيد لها 10 مينوت واحده اخرى وهي رايحه. لاخا تكون تولي تجري كل سيمانه تجري 20 مينوت رابيد، ومن بعد رابيد عليها السيمانه الاخرى رابيد عليها بروحك نتايا ما تعرفش روحك بلي تطورت. بصح كي تولي تجري 20 مينوت بداك الكرونو، السيمانه الجايه 20 مينوت بداك الكرونو، السيمانه الاخرى ثاني بداك الكرونو، تحس بروحك باللي راهي تجيك سهله، تحس بروحك باللي تطورت في لونطرينمون. هذه هي لونطرينمون تاع ايروب انايروب تاع كيما قلنا لونديرونس 2 2. لونديرونس 2 2 مهمه بزاف ثاني. بون هذه هي لونديرونس اللي بغيت نحكي لكم عليها اون جينيرال. الا كل واحد يدير هاد لونديرونس، ومن بعد عاد باش يروح الكومبيتيسيون تاع يروح لونطرينمون هذيك تاع الكومبيتيسيون، ما على باليش لونطرينمون تاع 5000 و 10000 وكل شيء، و 800 1500 تاع الكومبيتيسيون. بون واحد الاخ سقساني وبغيت نجاوبه، سقساني على الالياف. الالياف هادو كيما هضرنا، الالياف هادو مولودين مع الواحد، زايدين مع الواحد. كان اللي عنده الياف بزاف، الروج، الياف الروج يعيطوا لهم استي، يجوا رقاق وهما فيهم لونديرونس تاع لونديرونس. كاين اللي عندها الالياف بلون يجوا غلاط، يعيط لهم افتي. هاد الالياف نداروا السبرينتا، صحاب سبرينت خفاف، هما خفاف بصح ما يطولوش. الحمرين تقال بصح يطولوا يشدوا. البيضين خفاف بصح ما يشدوش ماراطون ولا. وكاين الالياف الميكست، كاين الالياف اللي عندها، كاين اللي عندها 50% تاع البويدين، 50% تاع الحمرين. كيما صحاب 5000 متر، صحاب 5000 متر ينجموا يترينوا الماراطون ونجموا يترينوا سبرينت، عندهم 50% لي سبيسياليست تاع 5000 متر. السبرينتا، هذوك سبرينتا عندهم 85% تاع الياف البيضين، تاع الياف الخفاف. صحاب دومي فون عندهم حتى 70% تاع الالياف البيضين. صحاب الماراطون عندهم من 15% حتى 45% تاع الالياف دوك البيضين، الالياف الخفاف.
كيما قلنا سبرينتا يقد يتريني باش يولي يجري ماراطون. بصح واحد اللي عنده الالياف بزاف الحمرين كيما اللي يجروا الماراطون وكل شيء ما ينجمش يتريني باش يولي سبرينتا، لاخاطش سبرينتا هذاك زايد بيهم. وعلاه سبرينتا ينجم يتريني الحمرين والاخر الماراطون ما ينجمش يتريني البويدين، لاخاطش نعرفوا الحمرين تاع الماراطون وكل شيء يخدم لونديرونس. بون سبرينتا هذاك الا ولا يخدم لونديرونس، ولا يخدم لونديرونس يولي يخدم لا كابيلاريزاسيون يعيطولها. تما كيما لونديرونس يولي يخدم العروق تاعه. الواحد كي يخدم لونديرونس العروق تاعه توقع فيهم كابيلاريزاسيون، يخرجوا منهم لي كابيلار يخرجوا منهم عروق واحد اخرين صغار، يخرجوا هكا عروق واحد اخرين صغار. وهذوك العروق الصغار هذوك تما الاكسجين كي يولي سيركولي في العروق، ما يوليش عندها غير العرق هذاك الواحد اللي تروح فيه سيركولاسيون لي سون. كي يخرجوا دوك الكابيلار تولي سيركولاسيون لي سون تروح له بارتو، تسركل بارتو، وهكا يخدم لونديرونس. عليها سبرينتا ينجم يخدم لونديرونس، ينجم يخدم لا كابيلاريزاسيون باش يولي ماراطون، كورور دو ماراطون. بون كيما لي ماراطوني كيما صحاب اللونغ ديستونس كلشي ينجموا يخدموا تاني يخدموا الالياف الخفاف، بصح ما ينجموش يولوا سبرينتا. ينجم يخدموا الالياف الخفاف يخدموهم بالانترفال تاع ستاد، ما على باليش 15 فوا 200 لي 400 لي 600 راهم هكا راهم يخدموا الالياف هذوك الخفاف، بصح ما يقدهمش باش يولوا دي سبرينتا. عليها تاني اش بغيت نقول لكم، الا قلنا نخدموا في لونطرينمون كاع لي ميسكل راهم يتخدموا، والميسكل لو كان تسمح فيه كالكو طون ما تخدمهش، الميسكل هذاك يضعف لك. تما ليفي تاع الميسكل هذاك ليفي تاع لونطرينمون اللي في الميسكل تروح. كيما علميا يقول لك اللي متريني يضرب 10 ايام بلا اونطرينمون، ليفي تاع الميسكل هذاك اللي كان مترينيه ابارتير دو 10 جور، ليفي تاع الميسكل اللي كان يترينيه يروح له ليفي هذاك. عليها الواحد يتريني كاع لي ميسكل، يسي يتريني كاع لي ميسكل، والسيد دائما يبقى في لونطرينمون باش الميسكل هذاك ما يضعفلاش. غير روماركيتو بالك روماركيتو ما في الكور تاعنا حنايا عندنا جهه قويه جهه ضعيفه. تنجم تكون عندك كراع لا بليبار عندهم كراع اليسرى ضعيفه على اليمنى، لاخاطش اليسرى ما يخدموش بها في البوله فوتبول. كاين اللي عنده يد ما على باليش يد ينجم يكسلها مليح، يد ما ينجمش يكسلها مليح. كاين اللي عنده تما الميسك كي ما تخدمش به يضعف يضيع لي في تاعه. بون هذا بغيت نخبركم اليوم، والخطره الجايه ان شاء الله غندير لكم فيديو، غادي نبدا ندير لكم الفيديو على لي كومبيتيسيون. الخطره الجايه ان شاء الله راه كاين فيديو على 800 متر، نحكي لكم على صحاب 800 متر واش راهم يترينو باش يطلعوا ان شاء الله في لونطرينمون. ونتمنى عجبكم الفيديو، والسلام عليكم.